نستغل المناسبة ديال يوم عاشوراء. الانواع اللي كنخدم بهم ديما في السوق راه هما. سيريال اخويا، انا جيبوها نبيعوها اخويا عادي. الله يحفظك، مرحبا. ديال 100 ريال السينا، ديال 100 ريال السينا، صغار كبار 60 ريال، عندك 160. وما حامش تشوف الكمامر اللي انت خدام معاهم، صافي كحالج كتفيق من النعاس وانت مقجوج. راس المال ديال هاد السلعة كاملة اللي تباعت والربح اللي شاط ليه في هاد المناسبة ديال عاشوراء، معجون ديال الاسنان فاش تبغي تبريزونطيه لل client ما غاديش يتباع لك اخويا العزيز، غير سير لوحو. مستمر معكم ان شاء الله في السلسلة ديال كون على بال. هاد السلسلة ديال كون على بال الحمد لله عرفتني على ناس عمرني في حياتي كنت متوقع انني نتعرف عليهم. شكرا لاي واحد فيكم صيفط لي message كيسيبورتيني فيه، وشكرا لاي واحد فيكم خلى لي تعليق زوين كيدعي معايا فيه. والله الا شكرا لكم من القلب الخالص على التعاليق الجميلة ديالكم. كيف ما قلت لكم راني مستمر معكم في السلسلة ديال كون على بال، وهذه هي اخر حلقة غادي نبارطاجي معكم اللي غادي ندوي فيها على هذا المشروع ديال المعجون ديال الاسنان والشيشه ديال الاسنان. بعد هذه الحلقة ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم مشروع جديد و produit جديد غادي نخدم عليه ان شاء الله، غير دعيو معنا بالتيسير وعلى بركة الله. الا بقيتوا عاقلين معايا الاخوان، الفيديو الاول اللي حطيت لكم في هذه القناة هذه واللي خدمت فيه على هذا المشروع ديال المعجون ديال الاسنان، كنت استهدفت الناس اللي كيكونوا في السوق، والفيديو اللي تحط قبل من هذا اللي كتفرج فيه كنت استهدفت الناس اللي كيكونوا خارجين من المساجد فاش كتسالي الصلاة. هاد جوج الطرق اللي خدمت بهم على هذا المشروع ديال المعجون والشيشه ديال الاسنان دخلت منهم واحد الربح اللي هو زوين الحمد لله. بالنسبة للناس الجداد اللي غادي يشوفوا هذه الحلقة مرحبا بكم، كنصحكم وبشدة انكم تفرجوا في هاد جوج فيديوهات، هذا وهذا هما الاولين، عاد باش تجيو تفرجوا في هذا الفيديو هذا باش تعرفوا بزاف ديال التفاصيل ويكون عندكم المام بجميع المعلومات اللي متعلقين بهذا المشروع هذا، وغادي تلقاو فيهم جميع الاجوبة على الاسئلة ديالكم. داكشي علاش كنصحكم بشده انكم تمشيو تفرجوا فيهم عاد باش تجيو تفرجوا في هذا الفيديو هذا. راه غادي نخلي لكم الروابط ديالهم في صندوق الوصف. في هذه الحلقة اللي غادي نبارطاجي معكم ان شاء الله غادي نستغل المناسبة ديال يوم عاشوراء. جميع الروضات اللي كيكونوا في المغرب كامل كيكون في جنبهم واحد السوق كيعمر مزيان في هذا اليوم ديال عاشوراء، حيت كتكون الزيارة. انا غادي نستغل هذه المناسبة وغادي نبارطاجي معكم ان شاء الله اخر حلقة غادي ندوي فيها على هذا المشروع هذا. طبعا كيف العادة داكشي اللي كاين غادي نبارطاجيه معكم، داكشي اللي غادي نصورو غادي نبارطاجيه معكم ان شاء الله، قليل كان ولا كثير، ما غادي نخبي عليكم حتى حاجة، غير تبع معايا الفيديو من الاول حتى الاخر باش ما تغيب عليك حتى شي معلومة ان شاء الله. كنوعدك انك غادي تستافد وما غاديش تخرج نهائيا كيف ما دخلتي. غير كتذكير لكم الاخوان، الانواع اللي كنخدم بهم ديما في السوق راه هما، حيت هاد الانواع اللي déjà بارطاجيت معكم في جوج فيديوهات اللي فاتوا هما اللي كاينين في الاسواق ديال الجملة، ما كاينش الجديد لا بالنسبة للمعجون ديال الاسنان ولا بالنسبة للشيشه ديال الاسنان. مازال هاد الشيشه ديال الاسنان تقدر تلقى فيها بزاف ديال الانواع كاينين في السوق. وبالنسبة للمكان اللي غادي تقدر تقدم منه هاد ال produit جملة راه كاين كراج علال ودرب عمر، هاد جوج الاماكن بجوج فين ما لقيتي ثمن زوين توكل على الله. الثمن باش كنتقدى هاد السلعة ديال المعجون الاسنان كيتراوح ما بين 3 دراهم و4 دراهم جملة، الحبة الوحدة كل باكية فيها 12 حبه، 4 دراهم الحبة باكية غتعطينا شي 48 درهم الباكيه، وكل باكية فيها 12 حبه. والثمن باش تقديت جميع انواع الشيشة ديال الاسنان كيتراوح ما بين درهم وجوج دراهم جملة الحبة الوحدة. الحاجة اللي غادي نعاود نوصيكم عليها هي انه ملي تبغي تقدى هاد ال produit ديال المعجون ديال الاسنان كون على بال من ناحية تاريخ مده الصلاحية. هادشي اللي كاين دابا، غادي نخرج دابا للسوق ان شاء الله نترزق الله ونشوفوا النتيجة ديال هاد التجربة ان شاء الله باش غادي تسالي، وكنتمناو الخير ويجيب الله التيسير. دعيو معنا ونتلاقاو في السوق ان شاء الله، وما تنساش كون على بال. ديال 100 ريال السي، الله يخلف عليك اختي. بلاتي مرحبا ديال القرنفل مرحبا. شنو كيجمع ليا شمال؟ اسامحيني على قبل الميكا، الله يرحم الوالدين والله ما عندي. هاي الشتا السنان 60 ريال ورقة سنيناتك اخويا. 60 ريال ورقة سنيناتك. 60 ريال اخويا. هاي 60 ريال. ديال الاسنان، معجون ديال الاسنان 100 ريال، ديال الخرانق 100 ريال، معجون ديال الاسنان 100 ريال. 60 ريال اخويا، الله يخلف اخويا. معجون الاسنان ديال الخرانق 100 ريال، شي الاسنان 60 ريال، 100 عندك 320. 60 ريال اخويا ديال 100 ريال 60. شي الاسنان 60 ريال ديال 100 ريال 60. ديال 100 ريال 60 ريال اخويا. شي الاسنان معجون ديال الاسنان ديال الفرانك 100 ريال، معجون ديال الاسنان ديال الفرانك 100 ريال. سامحني على قبل الميك، الله يرحم الوالدين. ديال الرجال 60 ريال، ديال الدراري 60 ريال، 100 ريال، ديال الفرانك 100 ريال، معجون ديال الاسنان 100 ريال. عندك الشيشة ديال 3 دراهم، الشيشة 60 ريال، ديال الرجال 60 ريال، ديال الدراري 60 ريال، صغار وكبار 60 ريال. شباب السوق اللي جنب الروضة اللي خدمت فيه اليوم دخلت لي تقريبا مع شي 8 ديال الصباح، غير ما قدرتش نصور لكم لحقاش كانوا البوليس، ما قدرتش نجبد الكاميرا. انا دابا يلاه درت صلاة الجمعة، ودابا غادي نرجع لبلاصتي اللي خدمت فيها الصباح في السوق اللي كاين جنب الروضة. غادي نضرب فيها العشية ان شاء الله، غادي تكون عامرة الدعوة ان شاء الله، وغادي نكمل هاد السلعة اللي باقا شيطانية. كنتمناو خير ان شاء الله ونبيعوا هاد البركة اللي باقا شيطانينا ان شاء الله، ودعيو معنا بالتيسير. 60 ريال اختي، 3 دراهم ديال 100 ريال 60، المعجون 100 ريال، 60 ريال اخويا، المعجون 100 ريال، ديال الافرانك 100 ريال اخويا. هذا نعناع. انا جايبها نبيعوها اخويا انا. عادي. الله يحفظك مرحبا. الناس اللي كيفهموا، ها انت خويا التاريخ، قلب لي التاريخ مع راساتك. ما عندناش périmé اختي 60 ريال. 5 دراهم هذاك، 5 كلشي 5 دراهم. 10 عندك 19 درهم تما خويا. و 60 ريال 60 ريال، لا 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 60 ريال ديال 100 ريال 60 ديال 100 ريال 60 ديال 100 ريال 60 ديال 100 ريال 60 و 60 ريال اختي 3 دراهم ديال 100 ريال 60. الله يخدم عليك اختي، الله يخليك. اسمحي لينا اختي صاحبي، الله يحفظك. 60 ريال اخويا 3 دراهم ديال 100 ريال 60. الله يخلف عليك اختي المرضية. 60 ريال هذه 60 وهذه 60. الله يخلف عليك اختي. هاي 60. تدخل في اليوتيوب عرفتيني. مرحبا. هذا 60 ريال عندك 60 و60 120 و5 دراهم هي 220 اختي المرضية. 60 ريال اخويا ديال 100 ريال 60 ديال 100 ريال 60. الله يخلف الحاجة، الله يقوي خير، دعي معايا. امين، الله يحفظك امين. ها هو معجون الاسنان ديال 1000 فرانك 100 ريال. 5 دراهم. ها هي شي اسنان 60 ريال. خذ اختي 5 دراهم هذاك اختي. هاك اختي المرضية، الله يخلف عليك. بلاش نزيدك 100 ريال. صغار كبار 60 ريال. عندك 160. الله يخلف عليك الوالد. عزلت انا من جميع عزلتين. ها هي 60 ريال صغار كبار 60 ريال. صبر خدام اخويا، صبر الله يحفظك. الله يخلف عليك اختي. الله يعطيك الخير. نعجون 5 دراهم 60 ريال للشيشه اختي. الله يخلف عليك المرض. 60 ريال. 5 دراهم ديال 100 ريال 60 ريال اختي. غادريبي لي الحفلة. عندك اختي عطيتيني 400 انت دابا ياك. هذا خويا 160 ريال. هذاك 5 دراهم اختي هذا. الله يخلف عليك. 5 دراهم راك ديك المعجون كامل 5 دراهم اختي. ها هو 60 ريال اختي. شحال عندك تما؟ خلاص ديال هادو اختي؟ ديال جوج اخرين. جوج في جوج. جوج اخرين صافي. الله يحفظك المرضية، الله يخلف عليك. لا 60 و 60 120. شي جات 60 ريال اختي ديال 100 ريال 60 3 دراهم. ها هي 60 ريال. الله يخلف المرضية، الله يقوي الخير. شباب مساء الخير. الصباح فاش كنت خارج من الدار كانت هاد الكرتونه هادي كاملة اللهم بارك كانت عامرة بالسلعه. الشيشة ديال السنان بالنسبة للناس الكبار، رجال وعيالات، الناس الكبار كلها تباعت، ما بقاتش عندي حبه وحده كدور. وحتى بالنسبة للمعجون ديال الاسنان 16 باكية ديال المعجون ديال الاسنان كلها تباعت اللهم بارك، اللهم لك الحمد. اللي شاط ليا هما هاد الشيشات ديال الدراري الصغار. علاش؟ حيت كنت قديت كوليا. هادشي اللي شاط والحمد لله حتى هي ما بقاش فيها بزاف، الله يجعل البركة، اللهم لك الحمد. هاد راس المال ان شاء الله اللي دخلنا اليوم غادي نعاودوا نتقداو به سلعه اخرى ان شاء الله، وغادي نستمروا في البيع والشراء ديالنا عادي. غادي نطلع دابا للدار ان شاء الله، غادي نحسب معكم ان شاء الله القبض كامل شحال دخلت فيه. غادي نعزل راس المال نحيدو على جنب، والربح ان شاء الله غادي نبارطاجيه معكم. وما تنساش كون على بال. فاش كيفيق الواحد من النعاس بكري وكيوجد راسو باش يخرج يترزق الله، ديك اللحظة اللي كيصوني فيها التليفون باش تفيق من النعاس كيبدا واحد الصراع ما بينك وما بين نفسك والمخده. المخدة كتجر ونفسك الحارة حتى هي كتجر. كتفيق من النعاس ساخط على العالم وعلى الواقع وعلى الظروف اللي خلاتك تفيق من ديك النعيسه الحلوة ديال الصباح، خصوصا الا كنتي داير في بالك باللي غادي تضرب شماره وشحرات على راسك، وحتى من الفطور ما كتقدرش تفطر مع الصباح، بغض النظر على واش انت كتحب داكشي اللي خدام فيه ولا لا. واخا تكون كتعشق المهنة ديالك، حتى واحد ما كره يفيق على خاطره، وما كاينش شي واحد غادي يجي يقول لك انا كنفيق في الصباح وهرمون السعادة عندي طالع 4 الشرطات. اما الا كنتي ما حاملش خدمتك وما حاملش تشوف الكمامر اللي انت خدام معاهم، صافي كحالج كتفيق من النعاس وانت مقجوج. هذا هو الواقع اللي كيعيشوه اغلب الناس في ديك الوقيته اللي كيدير فيها الواحد ال départ. الواقع هو هذا، بلا ما يجي شي واحد يتلقى عليكم بديك الهضرة ديال الانستغرام. وفاش الانسان كيدوز ديك الساعة الاولى كيضرب شوية ديال البرد كتولي الامور عادية، ولكن راه ما يمكنش نوصف لكم السعادة اللي كيحس بها الواحد فاش كيسالي النهار ديالو. واخا الكتاف ديالك كتحس بهم طايحين بجماره وما بقيتيش قادر توقف برجليك، واخا هكاك هرمون السعادة كيكون طالع حتى للزداكاده، خصوصا الا رجعتي معاك الجميلة مقدره. راه ما يمكنش نوصف لكم داك الاحساس. ال message اللي بغيت نوصل لكم من خلال هاد اللعيبات اللي قلت لكم هو البدايات عمرها كتكون نهائيا سهلة، واخا حتى في النهار ديالك. وهذا المثال كينطبق على جميع الامثلة، ما كاينش مصعب من البديه، ديما البديه كتكون حارة لا تطاق، ولكن غير كدوز من بعض المراحل وكتوغل شوية كتولي الامور ماشية معاك مزيان. هذه هي سنة الحياة. الدراري ضروري تدوزوا عندي الانستغرام. الانستغرام. تما ان شاء الله غادي نولي نلوح لكم ادق التفاصيل على المشاريع الجاية ان شاء الله اللي غادي نخدم عليهم، وفي الانستغرام تما نقدروا نتواصلوا اكثر ان شاء الله انا وياك. ما تنساش تابونا وتخلي لي شي تعليق زوين كتسيبورتيني فيه. هذا النوع ديال المحتوى فيه تماره ومحتاج الدعم ديالكم ديال بصح الدراري. ما علينا سيدي، العدد اللي خرجت معايا في الصباح ديال المعجون ديال الاسنان هو 16 باكية، تبعت كاملة ولله الحمد، ما رجعتش معايا حبه واحدة، ما رجعتهاش معايا للدار. وراس المال ديال ديك 16 باكية هو 768 درهم جملة. والعدد اللي خرجت معايا في هذا النوع ديال الشيشة ديال الاسنان هو 14 باكية، حتى هي تبعت كاملة ولله الحمد، راس مالها 336 درهم جملة. وهذا النوع ديال الشيشة ديال الاسنان كانت بقات ليا غير هذه الباكيه هذه، حتى هي بعتها، راس مالها 16 درهم جملة. اما بالنسبة لهذا النوع ديال الشيشة ديال السنان ديال الدراري الصغار تباعت فيها ولله الحمد 22 باكية، راس مالها 440 درهم جملة. راس المال ديال هذه السلعة كاملة اللي تباعت هو 1560 درهم، والربح اللي شاط ليا في هذه المناسبة ديال عاشوراء هو اكثر من 600 درهم ولله الحمد. واكل شارب الحمد لله، بعد ما حسبت لقيت راسي شايطه ليا 600 درهم. ولكن بلاتي عندك كيتسحب لكم كل نهار كندخل 600 درهم رباح، راه ماشي ديما، كل نهار ارزقو، مرة تدخل 300 درهم، مرة تدخل 400، مرة تدخل 500، كل نهار ارزقو. المهم راه ما عمرك غادي ترجع نهائيا بلاش. اللي بغيت نوصل لكم من خلال هذه التجربة هو انكم ضروري خاصكم تستغلوا المناسبات، حيت كتخرج فيهم السلعة بزاف تبارك الله، والربح كيطلع مقارنة مع الايام العادية. غادي نشد هذا راس المال اللي دخلت، غادي نطلع لدرب عمر نتقداه سلعه، نزيدها على السلعة اللي شاطت ليا، ونكمل في الخدمة ديالي عادي. هذا هو ال système ديالي في الخدمة، وكنت déjà شرت ليه في الفيديوهات اللي فاتوا. ملي كنخرج في الصباح نترزق الله، كنبيع ونشري، كنرجع للدار بالليل كنعزل غير راس المال ديال السلعة اللي بعت، كنعزلو على جنب، وكنحيد الرباح ديالي حتى هو كنعزلو على جنب، وكنبقى كل نهار نعزل الرباح ديالي، وراس المال كنجمعو وكنمشي نتقداه سلعه، ما كنتسناش حتى نبيع كاع السلعة اللي تقديت ونعزل الرباح ديالي. كل نهار اخوتي كنعزل رباحي. هذا ال plan علاش كنديرو؟ حيت ديما كيخليني motivé، وديما كيخلي الشهية عندي مفتوحة على البيع والشراء. وانا الا ربحت في هذا النهار 600 درهم، هذا لا يعني انك حتى انت غادي تربح 600 درهم. سيدي ربي راه فضل بعضياتنا على بعض في الرزق، تقدر تدخل قل مني وتقدر تدخل اكثر مني. هذا الشيء كيرجع لمدة التجربة ديالك في البيع والشراء، وكيرجع لل matériel اللي انت خدام به، وكيرجع للمعامله اللي كتعامل بها مع ال client. واحد المسالة خاصني ضروري نحضركم منها الدراري، لابد ولابد ولابد خاصكم تكونوا على بال من جهتها. معجون ديال الاسنان فاش تبغي تبريزونطيه لل client فوق شي طابله ولا تحطه في شي كرتونة، لازم عليك ضروري تدرقوا على الشمس بشي parasol ولا بشي حاجة، لان المعجون ديال الاسنان الا بقى تحت من الشمس في السوق غادي يسخن، والقرعه اللي فيها معجون ديال الاسنان غادي تنفخ وغادي يتدفق منها وغادي يطاشي في الكرتونه، غادي تبان الكرتونه ديالو بحال اللي فازقه، بحال اللي قايسها الماء. وإلا طرا لك هذا ال plan بقى لك معجون ديال الاسنان في يدك، ما غاديش يتباع لك اخويا العزيز، غير سير لوحو. ضروري ولابد ولازم عليك تغطي سلعتك على الشمس. وما تنساش كون على بال.